السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ بخير، نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. معكم ام سليمان الصفريويه. جبت لكم واحد الفيديو غزال من قلب المانيا عند الاخت ديالي. هذه واحد الطايه صوبها لها الرجل ديالها في وسط الجريده، والصباح بكري وصباح زوين، وتنقول لكم صباح النور وصباح الخير ان شاء الله. يا رب يوصلكم هذا الفيديو على خير وبخير، حيت هذا الصباح هذا اللي اختي مسكينه الله يجازيها بخير ويخليها لي سيدي ربي هي اللي صوبت لي هذا الفيديو. اللي جناو التفاح وغياخذوه للمطحنه يطحنوه وتوري لي الشكل كيفاش تيطحن التفاح ويوجدوه ويديروه في القراعي. وتنهدي لكم هاد الدجاجات الزويونين البيضات تيبيضوا البيض البلدي. جو غزال، المانيا غزاله الصراحه. حنا متواجدين في هاسبروك المانيا، والمهم حنا غادي نمشيو باش تشوفوا المطحنه كيفاش تدير الطحن. وبقاو معايا اخر فيديو. ما تنساوش الاشتراك وضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم جديدي وشي كومونتير زوين بحالكم، ونتمنى لكم الخير. يلا معايا ما نطولوش الفيديو. هذه هي المطحنه البنات. صراحه غزاله التفاح وطبقوا على شكل ما، واخا كثرت التصفيه ديالها ما غتسمعوش مزيان. المهم كلشي بين عينيكم بلا ما نطول عليكم. هو التفاح اللي جنات اختي من الجرده وغادي يتلقى في هذه الماكينه، واصلا هو طري الله جناهوه. وغتشوفوا تبارك الله العصير شنو كيفاش هذه الماكينه اللي شكلها تتشبهني المطحنه ديال الزيتون. هادو هما الشوامي اللي تيديروا فيهم التفاح باش تعصر. Ja, das ist die. Sehr gut, diese Maschine, wow. Da ist.
واو. ها هو العصير وجاد تبارك الله. وغادي نهدي لكم هاد التفويجه هذه. خرجت اختي لديك المنطقه، هاد المنطقه خارجه البلاصه فين ساكنه اختي هاسبروك في المانيا. طبيعه غزاله ومناظر غزالين والغابه وكل شيء، وغير ديال الرياضه وديال المشي. صراحه شهادني هاد البلاصه غزاله ما شاء الله، بحال شي عروبيه فنه فنه فنه. انتم تسروا معنا وشوفوا الدنيا شويه. راها المانيا الصراحه عندي معاها بزاف بزاف. مشيت ليها والله ما سخيت نجي بهاد المناظر ديالها وبهاد الطبيعه ديالها والجو ديالها هادن. سبحان الله العظيم، الله خلق العالم كله زوين. فين ما مشيتي اي حاجه في هذيك الدوله، اي دوله عندها الجمال الخاص بها. وهنا تبارك الله واحد الناس مربين الدجاج البلدي تيرعى، والبيض طبيعي، يعني ماشي بحال داك الدجاج اللي تيكون مربي في الكواره ما تيخرج، ما تيتسماش طبيعي، ولكن الدجاج خصو يخرج ويدور وياكل الربيع. او ما شتي فين دايرين هنايا، هنا ساكنين وهنا دايرين الدجاج، ولكن راه مزربين عليه. الا تيبان لكم شي حاجه بعدا، شو تبارك الله كلشي تيشهي. هاد الصباح الغزال. خليكم مع الفيديو حتى الاخير، زيدوا تشوفوا المناظر الزوينه ما شاء الله، وتبقاو على خير. تهلاو ليا في راسكم، وتنتمنى لكم كل حاجه في الدنيا زوينه. وما تنساوش مره واحده اخرى تشاركوا في قناتي، وواحد الكومونتير زوين واللايك الا جات على خاطركم وعجبكم الفيديو ديالي. هاد الفيديو بغيت نقرب لكم كيفاش العصير ديال التفاح طبيعي، ما تيزيدوش معاه مواد كيماويه تيكون، وهو هذا. هانتوما شفتوه، يعني ما تبقاوش تقولوا كيفاش دايره هاد الطاحونه. قربتها جبتها لكم حتى لديوركم. تهلاو ليا في راسكم، وان شاء الله نتلاقاو فيديو، وبقاو حتى الاخير باش تكتشفوا جمال هاد الباديه اللي خارج على هاسبروك بواحد 15 كيلومتر تقريبا. ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. مع السلامه، بقاو حتى الاخر فيديو.
الله.